البنات السلام عليكم. اجيو تحضروا الصوبه بهذه الطريقة بالشوفان، وما نقول لكمش على البنه اللي فيها، وبدون لحوم، غير بالخضره والشوفان. بغيتو تعرفوا على المقادير وطريقه التحضير، ما عليكم الا تدخلوا الفيديو وتكملوه من الاول حتى الاخر، ومرحبا بالجميع. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى يا ربي هذا الفيديو يلقاكم على خير وبخير وبصحه جيدة دائما ان شاء الله. مشاهدين ديالي متتبعين العزاز الغاليين، تحية لكم سواء داخل الوطن ولا خارج ارض الوطن. كنشكركم كاملين على التعاليق الزوينة ديالكم وعلى ال commentaire وعلى اللايكات. اليوم معكم فيديو جديد، صوبه بالخضر، بالمجموعة ديال الخضر. الى عجبكم هادشي ما عليكم الا تتابعونا بالتعاليق الزوينة ديالكم وباللايكات، وشكرا لكم. بسم الله وعلى بركة الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. اليوم ان شاء الله غادي نبدا معكم دابا. بسم الله. عندي هنايا الخضيره مشكلة كما كتشوفوا، عندي هنايا اللفت مقطع غير بهذا الشكل هذا، القرعة الحمراء، خيزو واحد، خيزويه وحده وجوج لفتات، والقرعه طريف منه عطاونا ثلاثة طريفات. وعندي هنايا واحد البصله متوسطه قسمتها غير هكا على جوج، وعندي هنايا المكور وجوج بطاطات. خيزو درت له غير هكا بهذا الشكل هذا لحقاش الطري دغيا كيطيب. وواحد جوج مطيشات غير على جوج قسمتهم كذلك. راني غاسله كلشي ودرتو في هاد الشبيكه كيتقطر. هنايا هاد الربيطه ديال الربيع، قزبور ومعدنوس والكرافس. هنا غادي ندوزو نديرو العطريه. وعندي هنايا واحد الطريف ديال السكينجبير طري هكا، غادي نقية ونديرو حتى هو كذلك. هاد الصوبه كتجي زوينة في هاد البرد، كلشي كيبغي ياخذها في هاد البرد هذا، وكتجي خفيفة في العشاء. طريف ديال السكينجبير غير طريف صغير. وعندي هنايا شوية د المساخن، هنا شوية الملحة، ما بزاف. وهنايا عندي معلقه صغيرة ديال، ما عمرتهاش بزاف لحقاش درت داك الطريف طري ديال السكينجبير، وكذلك شوية ديال البزار، معلقه صغيرة ما عمراش. وعندي الخرقوم، معلقه ديال الخرقوم. صافي. هنايا غادي ندير عليها شوية ديال الزيت البلدية، حتى من واحد جوج معلقات ديال الزيت البلدية. صافي. هنا غادي ندوز ندير لها الماء فاش غادي طيب لنا هاد الخضرة، ونسد عليها الطيب ونرجع معاكم. هاد الخضرة على حسب افراد العائلة، انا درت وحده، كل حاجة منها وحده، الا بطاطا جوج، خيزويه كبيرة وحده قسمتها على ثلاثة، والفتات جوج، والقرعه عاود الطريف قسمته على ثلاثة. ايوا هادشي اللي كاين. دابا غادي ندوز ان شاء الله نديرها الطيب ونرجع معاكم. وهنا كما راكم تشوفوا المشاهدين، بعد ما طابت ليا الخضيره دابا غادي ندوز نطحنها. اللي عنده ال mixeur كطحنيها غير في الكوكوت، ما تحتاج تحيديها. انا ما عنديش، غادي نديرها في هذا الغراف ديال المولينكس. هانتوما كما كتشوفوا دابا تبارك الله واحد الرويحه طالعه منها ما نقول لكمش. الخضرة تبارك الله كلها طبيعية 100% وصحية. ايوا مع هاد الوقيته هاد البرد راكم عارفين خصنا غير شي حاجة سخونة في العشاء وخفيفة. ايوا هذا علاش شاركت معكم هاد الصوبه هادي. دابا غادي ندوز نطحنها ان شاء الله ونرجع معكم باش ندوروها بالشوفان. انا غادي نوريكم العبار، القياس ديال الشوفان شحال درت. كلشي طاب، كلشي تبارك الله ما شاء الله، كلشي دايب. صافي. هنايا عندي هاد الغراف ديال المولينكس غنطحنها وغادي ندوز نطحنها. هنايا عندي كاس ديال العنبه، كاس العنبه عامر بالشوفان، غادي ندوز نغسلو ونطحن هادشي ونرجع معكم. ضروري خصنا نغسلو، راكم عارفين المحلات كيكون الغبرة والحشرات كيدورو. هذا علاش خصنا ضروري نغسلو هاد الشوفان باش ما كما قال هذا الماء راه كيحلل كلشي. وغادي ندوز نطحن ونرجع معكم. وكما شفتوا مشاهدي الكرام، هنا بعد ما طحنت الخضرة رديتها تغلي. هنا غسلت الشوفان كما كتشوفوا غير تشليله خفيفة، ضروري نشلوه واحد التشليله، ماشي كنجلسو نغسلوه ونعاودوه، المهم نشلوه واحد التشليله خفيفة. الطاوه غلات لنا، غادي نديروه دابا. صافي غادي نحركوها وغادي نخليوها طيب. الا هي شفناها تقالت شوية ولا شي حاجة غادي نزيدوها شويه. انا راني دايرة الغلايه د الما طايب حدايا، الا شتا تقالت غادي نزيد لها شوية د الما طايب. صافي مني نطيب نطفي عليها العافية صافي ونرجع معكم. ايوا هذا هي الخضيره ديالنا، وان شاء الله تعجبكم وتكون في المتناول الجميع.